ماشي خدامه وقاعدة في دارك وقادرة ديري بذهب غير بطريقة بسيطة ما تتوقعوهاش. شوفوا اي وحده راهي بعدا حتى ما تدخل قاعدة في دارها تسنى غير راجلها يصرف عليها. اليوم اختي العزيزة جبت لك طريقه انا ودهشني صراحة، راح نجربها وحنجربها وحنجربها. ماشي انا اللي جربتها، ان شاء الله انا ثانية حنجربها معاكم، لكن لقيتها بلي طريقه مقنعة. تواصلت معايا متتبعه قالت لي يا اختي ليندا، قالت لي شوفي انا هكا درت وهكا درت، وصراحة قالت لي لميت ذهب وكمية معتبره. قالت لي انا يا نهار تزوجت، قالت لي زوج تاعي جاب لي غير الخاتم، ما كان عندي والو. قالت لي وكنت نشوف خاوتو خياتي تاني، خاوتي دولهم كامل عندهم ذهب. قالت لي كنت تحكمني الغيرة وانا قاعدة في الدار ما خدامه ما والو. قالت لي عمالة جات في بالي، قلت وعلاه انا ما نديرش ذهب. حبيت قالت لي شاركي هاد الفكرة معاها صحابنا هكا خوياتنا في اليوتيوب، كل وحده ما عندهاش ذهب دير امها تاوي لروحها، parce que الذهب على بالنا باللي المراة تلقى غير ذهبها، تلقى غير خدمتها، تلقى غير دراهمها، هذه مفروغ منها. المهم خياتي العزيز قالت لي انا في نهار هكا كنت نخمم، قالت لي جاتني هذه الفكرة وانا عجبتني وحبيت نشاركها معكم، وان شاء الله راح نديرها ونشوف est-ce que الا حبيتو نديرو تحديات هكا تاع الذهب باش نلمو ذهب، ماذا بيا انا نتوما تتواصلوا معايا، ديروا courage بيا ولا ندير courage بيكم. المهم خياتي العزاز، هذه خوتنا واسمها احلام، قالت لي كيفاش انا بديت ندير ذهب. قالت لي درت شحيحة تاعي بديتها غير بالالفراكس، تقوني قالت لي parce que راجلي لاباس بيه الحمد لله، قالت لي خدام هكا شهرية، mais على بالكم شهرية كيفاش. قالت لي eh ben الحاجة الاولى بديتها هكا غير بتمسخير 10,000 1000 راك نلوح لها هكا صرف. ما جاتني فكرة تاع les couches، قالت لي زاد عندي مزيود، قالت لي 3 شهور الاولين عادي، عادي ندير له les couches الاولين. قالت لي قفلت 3 شهور شتو بدا يكبر، قالت لي وليت رحت عند خياطة خيطت له des couches spéciales، هاد les couches درتهم مانعين للتسرب. قالت لي الزوج تاعي يروح للخدمة يخلي لي دراهم انا باش نبعث هكا ولاد خوه ولا ça dépend نبعث الدراري في برا يشروا لي les couches. قالت لي mais انا ما كنتش نشري les couches، خيط كي رحت لدارنا خيط هذوك les couches spéciales. قالت لي شريت paquet تاع les couches خليتها في الدار. قالت لي كي يكون ما يكونش الزوج تاعي دائما نستعمل هذاك les couches. قالت لي les couches في العادة انا ما كانش يشد لي، كان يشد لي 40، كانوا يشدوا لي 13 يوم، و des fois ما يكملوليش 10 ايام ما يكملوليش. المهم قالت لي وهذوك دراهم كنت نحطهم في شحيحة، imaginez قالت لي كل 3 شهور كنت نحط 80,000 70,000 في شحيحة، كنت نحطهم كل 13 يوم الزوج، parce que يمد les couches، les couches حاجة اساسية. قالت لي هذه تاع les couches كنت نلم دايما لي دراهم les couches، كنت نلمهم كل 13 يوم، كانت عندي 70,000 80,000 واحد ما ينحهم لي. قالت لي parce que 40 مازال ما خلاصوا، عبالكم باللي ال paquet تاع les couches فيها 40. هذه الخطوة الأولى. الخطوة الثانية اللي كانت ديرها اختنا أحلام وعجبتني ذكية بزاف، كاين اللي يجوا يقولوا لي بلي هذه راهي سرقة ولا هذه راهي ربي ما يحبش ولا لا. لا خياتي العزاز، هذا ذكاء منها. وفي الاخر راح نحكي لكم واش قال لها راجلها بعد ما اكتشف هذه الاشياء اللي كانت تديرهم، وش دارت بالذهب تاعها، وش قدرت تدير بالذهب تاعها. المهم خياتي العزاز، الحاجة الثانية هي الزيت. الزيت على بالكم باللي الشعب الجزائري ولا احنا كعامه نستعملوا بزاف الزيت. هي واش دارت ختنا؟ قالت لي كل ما يجيب لي بيدونه نروح نقص لي ريتلا منها، des fois انا نقص حتى ريتلا وزيت ريتلا ونص. وانا قالت لي ثاني ما نكونسوميش بزاف الزيت، قالت لي تسمى انا ثاني كنت نحاذر على الزيت. المهم قالت لي انايا كنت نحاذر على الزيت، كي كانت حاذر شغل ما تكونسوميش بزاف، ما تبذرش في الزيت. قالت لي واش كنت ندير؟ هذيك الريتلا كي نلمها 5 ريتلات في عود لا نشري هذيك الزيت، يخلي لها دراهم ولا تقول له خلي لي دراهم، ça dépend parce que الزيت هو اللي كان يشريها، mais ولات هي تقول له خلي لي دراهم الزيت normalement هكا قالت لي، ولا تقول له خلي لي دراهم الزيت نبعث فلان ولا فلان يشري لي زيت يخلص لي الزيت. تجبد هادوك الريتلات اللي كانت تخبيهم كل شهر، تخبي من ريتلات تفرغهم في البيدونه، ولات 5 ريتلات تنقص الريتلات تاعها ما تفرغهاش bien sûr. هو بعد ما يشوف البيدونه راجلها محطوطة هاي ليك شريت الزيت، تروح تعاود تنقص هذيك الريتلات تاعها، تسمى راهي حطت 4 ريتلات برك وتكمل الخطة تاعها وراهي تلم دراهم الزيت. قبل ما نكملوا la vidéo، صراحة هذه الخطة تاع الزيت اللي دارتها خوتنا احلام صراحة عجبتني بزاف، parce que عرفت كيفاش تخمم، راحت الحاجة اللي ما يستغناش عليها الشعب الجزائري، اي دار ما تستغناش عليها ولازم تكون، والحاجة اللي تقدر دير فيها دراهم. صراحة قلت لها انا كش جاك هذا التخمام ودرتيها، يعني تعجبي بزاف اللي يجي يقولوا لي لا لا حرام ولا لا. نقول لك حبيبتي، الزوج تاعها ماشي حرام، وهي في الاخر صرحاتو، يعني ما سرقت ما والو، حبت دير تاويل لروحها، وفي الاخر تشوف واش دارت بدراهمها ولا الدراهم الذهب تاعها. صراحة إنسانة فحلة، ونتمنى كامل كل مرأة جزائرية تكون هكا، parce que الزوج الجزائري في بعض الأحيان يكون مبذر. إلا هي قدرت ان المرأة قدرت انها تقتصد باش دير حاجة مليحة، pourquoi pas؟ au contraire، الزوج تاعها راح يفتخر بها. الحاجة الثالثة اللي كانت تديرها، وصراحة ذكية، الامرأة ذكية، قالت لي حنايا ما بيد الزوج تاعي راهو شهر، كانت تلم ال ravitaillement تاعها، يروحوا زعما يروحوا يقضوا ولا يروح يقضي، ça dépend واش كانوا يديروا ولا كيف كيف ولا وحده. المهم كي يروحوا يقضوا، قالت لي نحط نخلي ال ravitaillement تاعي ما نفرغهاش. قالت لي في البداية كنت نفرغها في les boîtes هكا كامل، قالت لي mais ما وليتش نفرغها، قالت لي ولا عندي ذكاء، قالت لي وليت نخليها في هكاك في الاخر تاعها، في الساشيات تاعها، من بعد اللي تفضل لي، قالت لي نعمرها في كرتونة ولا سله ونخبيها. قالت لي كي تلحق لي la somme ولا كامل الاشياء اللي نشروه في العاده، par exemple العدس، مقارون، سباغيتي، هاد الاشياء، سكر، قالت لي surtout السكر، قالت لي كي تلحق لي هكا، قالت لي واش ندير؟ قالت لي نقول للزوج تاعي اعطيني دراهم نشري، ولا هو كامل خرجت وكاع محور هاد الشريه كاع ما ولاش هو يشري، هي ولات مسؤولة على الشريه، تقولوا نبعت ولا نروح مع فلانه، نروح لدارنا كي نجي نقضي، ولات دائما تبعدوا على الشريه، ما ولاش هو يشري هاد الاشياء اللي هي تقتصد فيهم. هي كانت تلم في سله ولا كرتونة ولا غير نسيت كيفاش قالت لي، كانت تلم في سله هذيك، تلم الاخر تاعها، تلم القضية نتاعها، تلم bien. كي تلم القضية نتاعها يلحق لها هذاك واش تشري، تزيد تشري غير اشياء اخفاف. من بعد ما تشري هذوك الاشياء، هذوك دراهم تاني ديرهم في الحصاله. راهي شوفوا كيفاش ذكاء المراة تاعها هذه، كيفاش دارت التاويل تاعها. وقالت لي خليك من اللي زعما نقولوا نروح الحفافه، انا نجبد في دارنا ولا اختي تجبد لي. قالت لي قعدت هاد الحالة مده عام ونص، على بالكم الصبر تاعها ما شاء الله. قالت لي مده عام ونص وانا ندير في نفس الخطة ونلم دراهم شحيحه. قالت لي ما كنتش نحوس على الدراهم ولا شحال راح يكونوا عندي دراهم داخل شحيحه، قالت لي كنت نحوس غير نلم، دايرة في بالي برك الذهب غالي ولازم نشري ولازم حتى انا يكون عندي. قالت لي parce que كان عندي غير الخاتم تاع زواجي، هذا ما كان وفقط. المهم خياتي العزاز، قالت لي بعد ما حليت الحصاله تاعي كانت المفاجاة. المهم قبل ما تحلها عيطت له للزوج تاعها، قالت له ها الزوج تاعي واش كنت ندير، واش ندير راجلها، قالت له واش كنت ندير، واش كنت ندير، هذا واش كنت ندير. هو ما امنش، يعني الزوج تاعها قعد غير مشوكي، قال لها صح واش كنت ديري؟ قالت لي انا الزوج تاعي يعني انسان يمد لي، ما يحرمنيش، ما ماشي منقص عليا والو، الحمد لله. قالت لي c'est pour ça رحت قلت له. قالت لي كون جا يعني انسان قالت لي ما نقولوش ما يمدليش غير، قالت لي ما راحش نقول له. قالت لي قالها ما صدق، قالها بركة ما تكذبي، بركة ما تخرطي. قالت لي انا كنت الاخر تاعي كي بديت نلم هكاك، قالت لي درتهم في باطه كبيره، قالت لي شغل جاية porte-manger طالعه، قالت لي كبيرة كنت نلم فيها. قالت لي جبت له ديك ال porte-manger، كنت مسكوتشيتها كامل وحلتها من الفوق. قالت لي بعد ما جبتها له، قالت لي فرغت له دوك دراهم، قالت لي قد غير يخسر. قالت لي و la période، قالت لي كانت ديك la période تاع النهاية تاع الاخر، قالت لي النهاية تاع الشهر، قالت لي كنا يا ربي قعدت لنا بالك 500 الف في الدار. قالت لي قاعد غير يخزر. قال لي تسمى ملي زاد وليدها كان في عمره عام و8 شهور، ملي زاد الطفل وانتيا تلمي هكا وديري. المهم قالت لي كي لميتهم، قالت لي صراحة صدقيني يا اختي، قالت لي غير لقيت فيهم 28 مليون. قالت لي رحت شريتهم parure، قالت لي ديك ال parure صح شريتها وقعدت تلم، قالت لي mais. ما كانش عندنا سيارة، والزوج تاعي كان دخلته شوية تاع الفايدة. خزرت خزرت خزرت، كان ذهب طلع، اكيد ربحت فيها. قالت لي وزدت، قالت لي بعتها 35 مليون، قالت لي وزدت للزوج تاعي وشرا طوموبيل، قالت لي وزدت لميت، قالت لي وزدت شريت الذهب، قالت لي شريت هكا عفايس صغار، ما شريتش سماش، بدات تشري باشياء صغار، ما شريتش parure. قالت لي mais بصح وراني نلم، قالت لي mais بصح حبيت هاد الرسالة تلحق الكل مرة. قالت ما كي قاعدة في الدار تقدري ديري ذهب. خواتاتي العزاز، انا هذا التحدي صراحة ماني معاكم وبيني وبينكم، راني نقول لكم بلي راح نبدا فيه، وراني فرصة ما نجيب بزاف من les sites، ما دراهم les couches راهم كاينين مضمونين. برك ال bébé تاعي شوية تكبر باش نقدر ندير لها les couches هذوك تاع الخياطة. المهم خياتي العزاز، نتمنى يكون la vidéo كانت جرعة امل لكل وحده قاعدة في الدار، باش تقدر نقول لك تقدري تلمي دراهم، تقدري تشري ذهب حتى يكون ما كان عندك حتى حاجة. تكون عجبتكم الطريقة صراحة حبيت وحبيت نشاركها معاكم parce que انا عجبتني. اللي يجي يقولوا لي سراقه ما سراقه وخداعه، خدعت راجلها، نقول لك لا لا اختي، هذا راجلها وراي عاوناتو، وعادي انه المراة تنحي راجلها، l'essentiel ما ديرهمش في اشياء ماشي مليح. انا عجبتني ونستعرف بها، ومراة وفحله وقادرة على شقاها. لحقنا نهاية la vidéo، الى اللقاء.